السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعين الكورس التمهيدي، أهلا بيكم في السيشن الثالث واللي هنخلص فيه إن شاء الله يونت 1 الوحدة الأولى. والنهاردة سيشن كلمات vocabulary time، وقت الكلمات. والكلمات علشان تحقق استفادة منها يخلينا نتفق إن إحنا لازم نحطها في جمل. فكلمات النهاردة إحنا هناخد النهاردة colors ألوان، verbs أفعال. فكل الكلمات اللي هناخدها النهاردة تعالى مع بعض نمارسها ونحطها في جمل، لان تعلم كلمات بس كده لا مش هينفعني، انا لازم اطبق الكلمات دي واستخدمها في جمل. يا ريت بقى تكبر الصوره وتعلي الجوده علشان تشوف كل حاجه واضحه، ولو دي اول مره تشوفني فيعني يا ريت تشترك في القناه وتفعل جرس التنبيهات على الكل علشان يوصلك بعد كده اشعار بكل جديد انا بقدمه ليك. وليتس ستارت. اول حاجه هناخدها هي الكالرز الالوان. فتعالى نعرف مجموعه كالرز الوان، وخلينا متفقين ان الالوان اصلا صفات. انا لما اقول على حاجه ان هي زرقاء فانا بوصفها، والصفات لا تجمع، يعني ما تجيش مره مثلا وتجمع كلمه بلو ازرق، ما ينفعش تجمع، الصفات لا تجمع، اللي بيجمع هو الاسم اللي اتكلمنا عليه السيشن اللي فات. احنا كنا بنجمع الاسم لكن الصفات لا تجمع، والالوان صفات، فما فيش حاجه اسمها بلوز ويلوز، الالوان صفات ولا تجمع. وخليني برضه اقول لك ان اللون بيتحط قبل الاسم، يعني انت مثلا هتعرف ان اصفر يعني يلو. عاوز بقى تقول فستان اصفر ما تقولش دريس يلو، لا انت هتقول يلو دريس. الصفه بتيجي الاول، اللون بيجي الاول، اللون بيجي قبل الاسم. خلينا متفقين الاتفاق ده. يلو دريس، يلو دريس، ذس is a yellow dress. لو انا بشاور على فستان قريب مني هقول this، فاكر this is a yellow dress. A yellow dress. This is a yellow dress. ده فستان اصفر، اي فستان بقى مش فارقه، علشان كده قلت a. لكن لو فساتين احنا اتفقنا لما نيجي نجمع هنمشي a، هتبقى الجمله these are yellow dresses. طيب تعالى ناخد الالوان. اول لون هناخده هو اللون الاحمر، red. Red, red, red. Okay. R, E, D. Red, red, red. فلو انت عاوز تقول مثلا كرة حمراء فهتقول red اللون الاول، red ball, red ball, red ball. وتشاور عليها وتقول this is a red ball. This is a red ball. دي كرة حمراء، لان احمر يعني red. الكلمات دي لازم نحفظها يا شباب. طيب عندك بعد كده الازرق. ازرق يعني ايه بالانجليزي؟ ازرق يعني بلو، بلو، بلو. بي ال يو اي، بلو، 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 بلو. طيب انا عاوز اقول تيشيرت ازرق، تقول اللون الاول، تقول بلو تيشيرت، بلو تيشيرت، بلو تيشيرت. انا اشتريت اي بوت ا بلو تيشيرت. I bought a blue t-shirt. أنا اشتريت تيشيرت أزرق. اللون بقى اللي البنات بتحبه قوي اسمه pink. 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 P-I-N-K. Pink. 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 الفستان البينك اسمه pink dress. Pink dress. Pink dress. Pink dress. Pink dress. She loves her pink dress. هي بتحب الفستان البينك بتاعها. Pink dress. Pink dress. She loves her pink dress. أما اللون الأصفر yellow. يلو، قول معايا يلو، يلو. يا ريت لو انت محضر ورقه وقلم وبتكتب يلو، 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 يلو. The sun is yellow. الشمس صفراء. يلو، يلو، يلو. اللون الاخضر اسمه green. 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 G R E E N. Green. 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 Okay. اللون الأخضر green. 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 The grass. العشب is green. العشب أخضر. أو تقول مثلا I love to walk. أنا بحب أمشي on the green grass. على العشب الأخضر. اللون الفضي اسمه silver. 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 Okay. Silver. Silver. My silver ring. الخاتم
الفضي silver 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 اللون الفضي silver. واللون البرتقاني هو زي برتقانة كده orange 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 orange. تمام؟ اللون البرتقاني orange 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 orange. اللون البرتقاني orange. I like orange. Orange is my favorite color. Orange لون البرتقاني is my favorite color. هو لوني المفضل. Orange orange. واللون الأسود black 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 black. He has black hair. هو عنده شعر أسود. He has black hair. ليه يا مستر ما قلتش a black hair؟ لأن كلمة hair شعر لا تعد. Hair لا تعد، فبالتالي ما ينفعش تحط قبلها a. قلنا الكلام ده في السيشن اللي فات. He has black hair. هو عنده شعر أسود. يبقى أسود black black black. أسود black black black. قبل ما نمسح تعالى نراجع. أحمر red. أزرق blue. الوردي أو البامبي pink. أصفر yellow yellow. أخضر green. فضي silver. برتقاني orange. أسود black. كده يا ولاد أسود black. اللون الرمادي أو الرصاصي زي الفيل فلافيلو ده gray gray g r a y gray gray. The elephant is gray. I have أنا عندي I have a gray elephant. أنا عندي فيل gray رمادي رصاصي gray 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 gray. واللون البيج اسمه beige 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 b e i g e beige beige beige. I don't like beige color. أنا ما بحبش اللون البيج beige. Okay. اللون المائي أو تقريبا السماوي aqua aqua a q u a aqua. وفي aqua blue اللي هو اللون الأزرق المائي aqua. لون aqua aqua مائي وبرضو تنفع لون aqua aqua aqua. اللون الذهبي golden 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 golden. Okay golden golden. اللون الذهبي golden golden. She has golden hair. عندها شعر ذهبي لونه ذهبي golden golden golden. اللون الذهبي golden. تعال بقى some verbs بعض الافعال. واحنا لازم نكون عندنا يا اولاد حصيله كبيره من الافعال لان ما فيش جمله في الانجليزي من غير فعل. فانا لازم علشان اعمل اي جمله لازم يكون معايا فعل. فلازم اكون عندي وحافظ حصيله افعال وثروه كبيره من الافعال. فاول فعل هناخده هو الفعل يشم smell. يشم smell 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 smell. خلاص يشم smell smell smell. I can smell the flowers. انا قادر اشم الزهور. Did you smell? هل did you smell the food? شميت ريحه الاكل. Smell smell smell. يشم smell. خلاص اتفقنا يشم smell. Did you smell the food? هل انت شميت ريحه الاكل؟ Smell. اما يكتب يعني write w r i t e write write write. Okay يكتب write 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 write. I can write this letter. انا اقدر اكتب الجواب ده. Write write write. Can you write? تقدر تكتب write write write. ويقرأ يعني read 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 read. Okay read. I didn't read that. انا ما قريتش الكلام ده. Read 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 read. Okay read. I can read. انا اقدر اقرأ. Read. ويرى يعني see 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 see. Okay يرى see see see. Okay see see يرى see. I see with my eyes. انا ارى بعيني. يبقى يرى see. ويغني sing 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 s i n g sing sing. يغني sing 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 sing. He can't sing well. هو يقدر يغني كويس. Sing sing. I can sing a song. انا اقدر اغني اغنية. Sing يغني sing. ويلعب يعني play play play. Okay يلعب play يلعب play play.
play play I can't play tennis انا ما اقدرش العب تنس play play you play football very well انت بتلعب كوره كويس جدا play يلعب play play ياكل eat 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 okay ياكل eat mom I'm hungry I wanna eat انا عايز اكل eat ياكل eat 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 ياكل eat okay ياكل eat ويجري run run or U-N run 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 they run very fast هما بيجروا بسرعة run يجري run okay يجري run يجري run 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 على نراجع قبل ما نمسح يشم smell يكتب write يقرأ read يرى see يغني sing يلعب play يأكل eat يجري run عندك بعد كده يذهب go G-O go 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 I go to school on foot أنا أذهب إلى المدرسة على الأقدام يذهب go يركل يشوت الكرة kick kick K-I-C-K kick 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 I can kick the ball أنا أقدر أشوت الكرة kick kick ويرسم draw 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 he draws very well هو بيرسم كويس جدا إذا مستر انت ليه قلت draws هي draw ليه ضفت s هناخد present simple إن هي وشي وإت اسمهم أصحاب الاس الفعل معاهم بيضاف له s he draws okay فيرسم draw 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 ويطبخ cook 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 my mom cooks food very well ماما بتطبخ الاكل كويس جدا برضو my mom اسم مفرد فنضيف للفعل اس cook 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 ويعوم swim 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 my mom can swim طب ليه هنا بقى my mom can swim ليه ما قلتش swims ما هي my mom مفرد علشان can ما ينفعش نجيب بعدها الفعل في اس My mom can swim نجيب بعدها فعل في المصدر بدون إضافات كل حاجة هنقولها My mom can swim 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 ويرتدي wear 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 w e a r wear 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 I like to wear my best clothes أنا بحب ألبس أحسن هدوم عندي كلنا كده طبعا wear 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 يشرب drink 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 okay drink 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 يشرب drink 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 I wanna drink some water أنا عايز أشرب مية drink I want to drink some water drink يشرب drink drink يبكي cry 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 what's wrong ما المشكلة don't cry لا تبكي cry يبكي cry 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 يبكي cry يبكي cry رجع يذهب go يركل الكرة kick يرسم draw يطبخ cook يعوم swim يرتدي wear يشرب drink يبكي cry تعال بعد كده للفعل يتسلق يتسلق يعني يطلع بإيديه ورجليه فدي اسمها climb climb C L I M B احنا هنكتب البي بس مش هنقولها climb اسمه silent letter حرف silent هو يكتب ولا ينطق climb climb monkeys can climb trees القرود تقدر تتسلق الأشجار climb climb وعندك ride يركب ride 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 my brother can ride a bike اخويا يقدر يركب عجلة ride يركب ride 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 اما يقود يعني يسوق العربية فدي اسمها drive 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 I can't انا لا استطيع I can't drive a car I can't drive a car drive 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 يقود drive drive ويغلق close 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 C-L-O-S-E close the door please اقفل الباب من فضلك
close your book اقفل كتابك close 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 اما يقف اسمها stand stand okay stand يقف stand stand up stand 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 وعكسها يجلس sit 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 زي sit down اجلس sit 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 ويخلط بتخلط حاجات في بعض فدي اسمها mix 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 okay يخلط mix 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 I like to mix tea with milk أنا بحب أخلط الشاي باللبن mix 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 ويشتري buy by mix it مسحت mix mix يشتري buy by buy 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 I want to buy a new mobile. أنا عاوز أشتري موبايل جديد. Buy, buy, buy. اشتري. Buy, okay. Buy. يشتري. Buy نراجع. يتسلق. Climb. يركب. Ride. يقود. Drive. يغلق. Close. يقف. Stand. يجلس. Sit. يخلط. Mix. يشتري. Buy. دول تقريبا 28 كلمة فال 28 كلمة دول مطلوب منك انك تحفظهم تجمع حصيلة كلمات كتير طبعا على قد ما تقدر Thank you for watching شكرا للمشاهدة شكرا انك كملت الفيديو ده للآخر والفيديو الجاي ان شاء الله هنبدأ في يونت 2 في الوحدة التانية وخلاص خلصنا ما تنساش اللايك الجميلة منك والسلام Goodbye